تحدي اليوم ديال 20 درهم ندوز بها النهار كامل، النهار كامل. 10 دراهم، 10 دراهم. دخلوا دخلوا دخلوا، نقول لكم شنو غادي نديروا بهاد 10 دراهم، بهاد 20 درهم. 10 دراهم من الصباح للغدا و10 دراهم من كسكروط للعشاء. المهم التحدي ديال 20 درهم نهار كامل. دخلوا نقول لكم الطريقه. غادي نصيفط على ربعه ديال العدس، ماشي ربعه، غير 3 دراهم. نصيفط على 3 دراهم ديال العدس، غتشيط لي 7 دراهم. 7 دراهم غادي نجيب جوج خبزات ب4 دراهم، 2 دراهم للخبزه. شحال غتشيط لي؟ شحال غتشيط لي؟ 3 دراهم و4 دراهم، 7 دراهم. غتشيط لي 3 دراهم، 3 دراهم. غادي ما عندي مطيشه، عندي البصله، عندي كلشي. غادي نصيفط على كيلو ديال المنداري، كيلو ديال المنداري ب3 دراهم. يعني ها هي العدس، الخبز، جوج خبزات، جوج خبزات، 3 دراهم ديال العدس، كيلو ديال المنداري. ها الغدا، ها الغدا تحيد. غادي نديرو كاسكروط، كاسكروط صبارو. بالنسبه للعشيه حتى لداك 7 هكاك غادي ندير كاسكروط وعشا، كاسكروط وعشا. غادي نجيب نص كيلو ديال السميده بالحرشه بيضاء، 2.5 درهم، وخماره حمراء ب10، هي 3 دراهم. وغادي نجيب 3 الفرماجات، 3 الفرماجات بدرهم الفرماجه، هي 6 دراهم. غتشيط لي 4 دراهم، 4 دراهم. غادي نجيب كرتون ديال الحليب ب4 دراهم والقهوة عندي، وغادي ندير برد القهوة وكرتون ديال الحليب. غادي نفيضو قهوة حليب والحريشه وفريمجات وزويته وزبيده راها عندي. وهاني دوزت النهار فيها عشاء وكاسكروط، لان الحرشه راكم عارفينها كتشبع. الحرشه كتشبع، الحرشه كل ما الحرشه ماشي بحال الملاوي ولا شي حاجه، الحرشه كتشد نافس قسما بالله. الا كدير بها كاسكروط صافي ما كيبقالكش باغي تتعشى، صافي يعني كتعمرها. ونعمر شي بريد ديال اتاي صغير، السكر عندي، اتاي عندي، كلشي عندي، الشيبة عندي. ونعمر شي بريد ديال اتاي وحريشه وفريميجات وزويته زبيده ونبينا عليه السلام. وهاني خرجت نهاري ب 20 درهم، 20 درهم من الخوت كافياني التحدي ديال هذا النهار. وغدا ان شاء الله نعاود ندير معكم 20 درهم عاوتاني ديال التحدي ديال النهار. شنو غادي نطيب، وغادي نحاول نغير الاكل عاوتاني. غادي نجيب بها حاجة واحدة اخرى. يعني اليوم غادي ندير 3 دراهم ديال العديسه وكيلو ديال المنداري وجوج خبيزات. غدا غادي نحاول ناخذ كيلو ديال الطحين وغادي نعجن جوج خبزات. كيلو الطحين راه كيعطي 3 الخبيزات مزيانين لا باس بهم، حتى 4 الخبيزات صغار moyen ب4 دراهم. وغادي ناخذ شوية الحوت نقسمو عليه. المهم غدا غادي نسيستيمي عاوتاني 20 درهم شنو غادي ندير بها. ولكن التحدي راني ما غاديش نفوتها، ما غاديش نفوت 20 درهم، كونوا على يقين. انا شنو عطيتكم الغدا؟ يعني من الصباح للغدا عطيتكم كاسكروط فيه غدا وعشاء وكاسكروط حتى ل7، 7:30. عاد غادي ندير حريشه كما قلت لكم، وغادي نوجدها ونحطها ونعطي لوليداتي يعمروا كرشهم وفي امان الله. وهاني درت التحدي ودوزت النهار على خير وبخير، ما حنا جيعانين ما، الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. الانسان الا بغيتي تقتصد ولا بغيتي دير التحديات، هادشي اللي خصك دير. التحديات كينفعوا، التحديات زوينين، التحديات كيعلموك الاقتصاد، كيعلموك تسير امورك. هادشي ما تكتبوليش كومونتيرات حيد الجوع، لا وهادي لا غتقتلي بالجوع وباينه على حالتك وباينه على شكلك. شوفي اختي، كعايرتوني وقلتوا لي، شاركت معكم، قلتوا لي باينة على شكلك، شكلك بحالك بحال ميته بالجوع. انا ما ميتاش بالجوع، انا دوزت الخير والخمير، الحمد لله والشكر لله. كليت، شربت، تساريت، تبحرت، خيمت، اقتصدت. ولا بغيتي دير التحديات، هادشي اللي خصك دير. التحديات كينفعوا، التحديات زوينين، التحديات كيعلموك الاقتصاد، كيعلموك تسير امورك. هادشي ما تكتبوليش كومونتيرات حيد الجوع، لا وهادي لا غتقتلي بالجوع وباينه على حالتك وباينه على شكلك. شوفي اختي، كعيرتوني وقلتوا لي، شاركت معكم، قلتوا لي باينة على شكلك، شكلك بحالك بحال ميته بالجوع. انا ما ميتاش بالجوع، انا دوزت الخير والخمير، الحمد لله والشكر لله. كليت، شربت، تساريت، تبحرت، خيمت، لبست، ما خليت ما درت. ولكن الدنيا دواره، الزمان دوار، قسما بالله الى الدنيا دواره. يا ما تيقوش الخوت وما تزيغوش الخوت، ما تزيغوش تقول راني اليوم لاباس عليا وبخير، وهادي راه الزمن كيدور قسما بالله. اللي يطلب السلامة والعافية والله. وما كنتش كنعرف نقتصد، ما كنتش كنقول الدنيا دايما والدنيا غتبقى ضحكه ليا، ديما غتبقى ضحكه ليا. ولكن لا يا الخوت، قسما بالله راه الوقت كيدور. وديما تخبع الدرهم، ديما كيقول لك الدرهم الكحل النهار الابيض، الدرهم الابيض النهار الاسود، الدرهم الابيض النهار الاسود اللي يفكك شي. انا قسما بالله وقفت على 10 درهم، راه ما كاينش اللي يديرها ليا في يديا وما عطاها ليا دراعي، باش نكونوا واضحين. ولكن ولهذا اختي وحبيبتي، اقتصدي، جمعي، حيدي، حاولي توفري شي. ما تحقريش هادي، ما تحقريهاش الدرهم، ما تحقريهاش 10، ما تحقريهاش 100، ما تحقريهاش. راه 100 على 100، 100 على 100 على 100، انت جمعتي 50 درهم، عاوتاني 100 على 100، انت جمعتي 100 درهم، وانت غادية هكا. ديري التحديات غير مع دماغك، قولي اليوم انا غادي ندوز هاد النهار ب 20 درهم، هاد النهار غندوزو ب 30 درهم، هاد النهار غندوزو ب 25 درهم، ما نفوتهاش ما نفوتهاش. وانتي غادي تولفي، واللي عندك dépanner به، اللي عندك بزقي ولصقي هكا، اللي عندك dépanner به. غادي نجيب ربعة د العدس ب5 دراهم، نجيب غير 3 دراهم بركة ونتفتف معاها شليضه هكا، ونتفتف معاها شوية بطاطا مشرمله، والمهم ندمق. راكم عارفين دابا الخضرة رخيصه، الحمد لله، اللهم لك الحمد ولك الشكر. قسما بالله، قسما بالله كنت نوض نجيب لكم ميكا ديال خيزو ديال داك اللي عندها اليدين، اللي عندها اليدين ما كتخيزو مشدود على. المهم بانيو عامر هكا ب2 دراهم ديال الخيزو مخلط مع اللفت، ها هو عندي في الثلاجه. قسما بالله اللي خص غير اللي كيعرف يتقضى، فهمتوني كبيده ديالو. خصك غير تعرفي يا حبيبتي كيفاش تقضي وكيفاش تشرفي وكيفاش ماشي قضية الجوع. كتبوا لي في واحد ال commentaire، قالوا لي حياة كتمشي للعرارم. كنمشي للعرارم، نمشي للعرارم. مال العرارم ماشي خضرة؟ مال داك الناس مسكين مساكن ما كيترزقوش الله، حتى هذوك راه عندهم وليدات، عندهم كرا، عندهم موضوع، عندهم كلشي، حتى هادوك نتقضاو من عندهم. مهما الخضرة نقية ما خامجه ما والو ناخدوها. مال العرارم ندفعنا بخ، ندفعنا غير بخ. انا ماشي من داك النوع ديال البخ، انا كنهضر مع المساكن اللي بحالي بحالهم، انا مع العيالات الاقتصاديات اللي بحالي بحالهم، انا مع العيالات ديال الزمن اللي بحالي بحالهم. انا ما كنهضرش مع الناس اللي لاباس عليهم، هذوك الله يمسك عليهم، الله يعاونهم، الله يسهل عليهم، ما عندنا غرض. انا كنهضر مع الناس الدراوش اللي بحالي بحالهم. كنتقدى من العرارم وافتخر، وكنحني على العرارم وافتخر، وكنعزل وكناخذ، وناقصه درهم وناقصه 2 درهم وناقصه 3 دراهم، ما عطاها ليا حتى الخوت. وسيري كتحنزي في الارض هكا، شوفي واش تلقاي فلوس غير مشتة، والله ما عراقيتي عليها لا شديتيها، باش نكونوا واضحين. وديري التحدي اختي بحالي، ديري التحدي ودوزي نهيرك، عاوتاني غدا نهار جديد. يلا bye bye.